جربنا الاكل الشوارع ديال مدينة تطوان، ارخص اكل الشوارع اللي دوز. اول حاجة نبداو بها هي بيتزا عند با جمال، 7 دراهم. بيتزا واعرة بزاف، تخيل معايا بيتزا 7 دراهم. من بعد زدنا نجربوا الخبزة العجيبة، الكاشير والزيتون في خبزه ولا خبيزه مع شوية الحار والكيتشوب 4 دراهم، اما كاين اضرب. وحنا غاديين وكنكتشفوا المدينة القديمة ديال تطوان، الجمال والامان وطيبوبه الناس وقيمه التواضع وكلشي تجمع في هذه المدينة. من بعد مشينا نجربوا الحلويات، اول حاجة نبداو بها هي flan ولا flan، flan ديال البيض ماشي flan normal ديال البيض. الصراحة مع اول مرة نجرب flan مع البيض ما عجبنيش بزاف، تبع عليها شي عصير الليمون كيف كيقولوا الشماليين. وهذا عدنان صاحب اكبر ساندويتش، هذا الصاروخ كان فيه الكبده والدجاج والبصله، 10 دراهم، الصراحة كان واعر. وزدنا نجربوا اكثر اكله مشهورة في تطوان، زعزع، هذا الكاس كامل كان ب 10 دراهم. واخيرا زدنا الكارانتيكا، ولا كيف كنقولوا حنا الناس الداخل كاران، غير حنا كناكلوها مع الكومير وهما في طبسيل ومعلقة. كان معكم هشام.